مباشرة معكم من السوق سيدي بوزكري. الخوت صباح الخير عليكم وتحياتي للمكانسة، وخبر مفرح اخوتي للساكنة المكناسية. كما تتشوفوا اخوتي هذا هو السوق ديال سيدي بوزكري غيتحل ان شاء الله اخوتي. كما تتشوفوا الطراكس راه تدير الخدمة ديالها اخوتي. خبر مفرح جدا جدا للساكنه ديال مدينة مكناس اخوتي. ها انتم اخوتي راه السوق راه تيتقاد، الطراكس راه كما تنقولوا راه دايرة الخدمة ديالها اخوتي. وان شاء الله مكناس غتزيد لقدام اخوتي، وان شاء الله المكانسه والفقراء اللي كانوا كما تنقولوا مانعين من لقمة العيش في هذا السوق هذا، ان شاء الله كلشي غيرجع لمياه لمجاريها. واليوم اخوتي راه بتاريخ 2025، عام 2025، شهر 4، فيه 7، فيه عفوا فيه 29 ابريل. ها انتم اخوتي الناس اللي كتعرف السوق راه هو هذا اخوتي. ها هي الطراكس اخوتي راه دايرة خدمتها، الناس ديال النظافة تا هما اخوتي دايرين خدمتهم. واللي شاف هذا الفيديو اخوتي حاول يبارطاجيه معنا ومع الاصدقاء ومع الحباب. وتحياتي للمكانسه والمدينة مكناس. وان شاء الله اخوتي راه السوق غيتحل وراه غيتولي فيه نهار الحد يعني الخشب، وغيولي فيه بالخميس السيارات، غيوليو تيبيعوا فيه السيارات ان شاء الله. وراه غتولي الدنيا زينة هنايا، وراه الناس تقاد اخوتي. وتحياتي للسلطات وتحياتي كما تنقولوا الامن والامان، والدولة راه قايمة بالامان ديالها، وكما تنقولوا رجال النظافة تا هما قايمين بالامان ديالهم. ها انتم اخوتي اللي شايف هذا الفيديو اخوتي حاول يبارطاجيه، حاولوا تبارطاجيو باش الناس اخوتي تثق الاخبار السوق بانه راه غيتحل عما قريب ان شاء الله. ما عارفش الوقت بالضبط، ولكن ان شاء الله غيتفتح السوق عما قريب ان شاء الله. ها انتم اخوتي راه جوج تراكسات، راه تراكس هي الثانية. ورجال النظافة تحياتي لهم، تحياتي لهم من هذا المنبر هذا، خدامين على راساتهم، تحياتي لهم. انا اخوتي مباشرة معكم من مدينة مكناس.